Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. سلام تعين حوالي دعان دويلكم دعان حديركم ملع علم ذلهم سمعتنا سلام نأخذكم يقول أزوي مايكروفون ميدياين مايكروفون ميديا حتى يشتغلكم كعمان قاعد احنا مساهم من نالنا لا كل شيء عمد بس دي نازفيت سمنا أكالكم إنكم كتقصلوا سبسكرايب زيقولكم سبسكرايب قبروا لايكن شيرن غيركم نحسمعوا ونبهرون عندكم لايك غيركم جمروا سمعتي حزبنا بزلع على هنات أمولع عالم زل حزبنا إن دولة الناس حفكم بالتفعلة لأنفت تحطنا لهم شموت عبي أحمد ني تادس ورده النوع هديو انت عايز برزلو ماليسكا عامه زوع البريتوريا زخلي عجب زخلي بدل ابصيحن هالو اب 3 عامات ምንም ነገር ነትግራይ ዝገደደ ካፍቱ ዝነበረ ዝገደደ ብፍላይ ጌታቸው ረዳ ካብዝ ኸይድ ጀሚሩ በዝለዓለ ኹነት ኩሉ ነገር ተዓጽዩ እንኳን ካሊ ንሕማቅ ዝኾነን ኢሉ ማንም ግለሰብ ተጋሩ ዝኾኑ ዝቆጠብዎ ሴብ ዝገበርዎ ኣብ ባንክ እንኳን ከውጽሉ ዘይኽእሉ መድሓኒት ገጽሉ ዘይኽእሉ ነዳዲ ዝተኸልከለ ኩሉ ነገር ተዓጻጽዩ ን3 ዓመት ጸኒሑ هذا عام مع الشوتايلو عبي أحمد إن أنت ختالهم إن أنت قرتي تسفاه تحزم كأنه حيخيلية تمرجع خشعت مسخرم تخشعت تاتو إلو بزحتهم كل شرحتان تتنكس الرح ديوز ني تاد صورة دس أو عواني هشيم وديون تايكا سمعهم مايكروفون ميديا ناولكم بزتفلالي أنفت تدولوا لنا تحطنا أزل لهم سمعتي هذه حسر زبالة حزلكم مزيل له نسو ناوي مسانا صنيحكم كشع مجرشا سمعوه قالتو انه سمعوه لا يكبروا سمعتي منياتهم حزب بتاع مچنيو يزلو حزب وندو مليسو عشونا ايو ابي احمد هذه تنباجت تخلكلين زلو انا كل تورح انا 3 ورح خسدد ييلو زخل لي ገንዘብ ተخلكلي تاجد زنيه انت على ندادو ون كنأتينا حاجه زون كنا زو زخونه بقى نحصير غزا زخون معشو زخون كسدديه شموت كخ عمن 6 ورحنا وحي انتيلو كله توع البريتوريا زنبرون هذا شدشيلو فريسو يزغدد خعمه وفريسو ونابقم ነገር نزياتو كخغورو ወይ ሆይሉ يميلكم بتاعمي نايمي حق مهورات زخونكم كتفلطو ስለዘለኩም ይገለገለ ይስሙኩም ክጽውዕኩም አይደልን ግን بفدلاي لويرات ወይ كعمنا حقي زتمهاركم وعل بريتوريا هازن دحر عبي أحمدتو ناي تادسو ورده الناويحو توعل بريتوريا ونناوح قالو مالتي وعل بريتوريا خاوز فرسو وتادرات اب عفار كاطايشو وتادرات اب عطقات حيلتات بصلمتي عطقات بحيلتات اب معراب تግራይ አጣይሹ ሙሃዓማ ካኡ ይحلف ኢሉ ዓመ እቱ ተትሒዙ ዘሎ መሬትና ምንም ነገር زي مرجع خنجبرينا إلهم ودب واحد كعامته مسؤول خينو أكل كأنش خينهم تدراديرهم زفرمو عيف أفلوت أي مكان يلسرز وزلوا مسأوت دي خبرنا تاد صورة ده زيسي كاب حجوز أزخنا نجار كي يجبرنا لكم نادولكم تحتنا لهم يخم تزرحوا خمس لكم هي هذه ودب واحد زوجان حد صارنا كل تضايق مجلس يتلا نسان نسمع أيامه كاتها نفتو نايا دي سببا خم تريوهم زلهم عبي أحمد النهيو تاد صورة النهيو أجنيو تشاجر تناي فيدريشن مكرفيت بريزيدنت أول النهيو انتهى مالتنا أيو ناتاتهم بزعبهم زملكات كلاجروكمية شعمت على شام سنة صنحنا لكو أتوبس أي نبل حصرتية تناي ودب هو حتون بتعمي تعامل سخونة حصر ملختيات على الفازلا نسان نسمع أي هز وسطية سمعته ጉዳይ ህዝብ ትግራይ ኣብ ትግራይ በህዝብ ትግራይ ጥራሕ ይውሰን መንግስት ኢትዮጵያ ንሕተወሉና ህዝብ ትግራይ ጸማም እዝኒ ብምሃብ እትቅድሚ ዓመታት ዝኣወጆ ጀኖሳይድ አጠናኺሩ ኣብ ምቅጻል ይርከብ ነዚ ዝፍጽሞ ዘሎ ጀኖሳይድ ንምሽፋንን ንምድንጋርን ድማ ህዝብ ትግራይ ኣብ ዝሕዘ እዋን ካብ ኩሉ ጸፍሕታትን ማሕወራትን መንግስት ኢትዮጵያ ሙሉእ ተገሊሉ ኣብ ዘለሉ እዋን بزتايشن تكالات تبيلو كابتساتفون أفلتون حزب تجري وصاي نحج منجستاو لعلاونتن مسلاتن حزب تجري زجهسو سنتات يحلف اللوم إذا تكالات منجست إثيوبيا نتبهراوه لونو سبعون ديمقراطيون مسلاتو كبير مسوات زخفل زلون حزب تجري بتلقو كم حدرون كوسنا لون يفتنا اللوا زوم زيت ساتفوز بنا قبل عليو كتصعنوز دليو زلو أجنداتات لو مخونه صباح تقبلنت يكون ترجم كلهم يخلن انت هنا جن زوم بوانو بمنجست إثيوبيا نتقيسو زوهاو زلو أجنداتات كابت قندي وراينا بموصا أبانا أشتي قدايات كنس أمد زقبرو شرحتات مخانم كاب حزبنا زتصور قداي كونن مغاد سلطان مرأيان نزي تكبار تكالات منجست إثيوبيا دما كوميشن مخكر بزبل شمس تتعيش تكال أبز سمون زكايدو مدرخيهم
እዚ ካብቲ ማሊክ ሳብሎሚ አንጻር ረብሓን ህልውናን ህዝቢ ትግራይ ዝተሰለፉ ዕሱባት ተጋሩ ብምጥርቃምን ገለ ድማ ብእዋናዊ ረብሓ ብምትላልን ዝተኻየደ መድረኽ ክሳብ ክንደየናይ ትካላት መንግስቲ ኢትዮጵያ ብሕግን ስርዓትን ዘይምራሓን መገልገልቲ እቲ ጀኖሳይዳዊ ስርዓት ምዃነን ዘቃልዕ ተግባር እዩ። እቲ ኮሚሽን ኣብዞም ጀኖሳይዳዊ ስርዓት መንግስቲ ኢትዮጵያ ንምምልኻዕን ዘይመንነቱን ምልባስን ዝካየዱ መድረኻት ትግራይ ዘይተሳተፈሉ ምክንያት ካብ ግዚያዊ ምምሕዳር ውድባት ፖለቲካ ሲቪልን ሞያን ማሕበራት ግልጽ መልሲ ተዋሂብዎ ነይሩ እዩ። ህዝቢ ትግራይ ኣብዚ እዋን ኣብ ናይ ህልውና ሓደጋ ከም ዝርከብ ሕገ መንግስታዊ ሉዓላውነቱ ብሓይል ተወሪሩ بمننتو يقتلني ساقن كم زلو حزبنا تمزاويلون تسديدون معلتاو بطميتن حمامن يحلق سلازلو تخرت تግራይ ኣብዞም ግዜ ዘይህቡን ህጹጽ ፍታሕ ዝጠልቡን ጉዳያት ከም ዝኾነ ተነጊርዎም እዩ እንተኾነ ግን ትካላት መንግስቲ ኢትዮጵያ ንልዕልና ህዝብ ኾነ ንሕገ መንግስቲ ዝሃገር ስለዘይግዙ ነዚ ግልጽ ሕቶ ትግራይ ብምጥሓስ ባዕሎም ዘትዮም ትግራይ መኺራ ዝብል ካብ መፈለምቱ ዝፈሸለ ፕሮፓጋንዳ ይነዝሕለው فتاو خونه صلاي كفلتو زغبا ግልጽ قوام ጉዳይ ትግራይ ኣብ ትግራይን በህዝብ ትግራይን ጥራሕ ዝወሰንዮም ኣብዞም ህዝብ ትግራይን ዘይወከለሎምን ዘይተሳትፈሎምን መድረኻት ዝቕመጡ አንፈታትን ውሳነታትን ንህዝብ ትግራይ ዘይምልከቱ ብምዃኖም ኣብ ዝኾነ ይኹን መዋእል ተቀባልነት ኮነ ተፈጻምነት ይህልዎምን መላ ህዝብና ሕዝቡን ዕላማዞም በመንግስት ኢትዮጵያ ዝተጣየሹ ትካላትን ልኡኻት ኮይኖም ዘገልግሉ ዘለው ውሕዳት ዕሱባትን ካብ ቀንዲ ዋኒን ካን ምውጻእ ምዃኑ ተገንዚብካ ንምውሓስ ህልውና ካን ሉዓላውነት ካን ካብ ዝኾነ ይኹን እዋን ልዓል ተወዲብካ ከም ትቃለስ ውድብካ ህወሓት ይተኣማመን መኸተ ንብሔራዊ ህልውና ብሔራዊ ሓድነት ንምውሓስ ሉዓላውነት ዘልኣስን ንስዋዕትና باركس هذا سمع خموان هاي ودب واحد زوجة إياه بدم بتقني لكم سمعوا يخون سمعتها بدم تحرزهم من نعدين قال سمعوان ترجم زلوا أن مرر زبلت مجلس يوصي زلوا ودب واحد زين نقولكوا تحدث وردن هزر خبنا هذا لنا خبر دي سبعة سمعتي تحدث وردن أبي أحمدن أنت أنا أسا عب معلتي هنتك زي $5 سلك تفريط الله زغل لي تعاسي وزغل لي بقى انتاي كم زينا سلام غير بقى صنقنا ون انت هنا خشع مጨረሻው انت هنا ግን كندالو ون لنا ገለመለ ዝብሎ ዝነበረ ታደሰ ወረደ እንተና አሰ ኣብ ማዓልቲ ሓደ ግዜ ብስልክ ምስ ዓብይ አሕመድ ከም ዝራኸቡ ዝነበሩ እዚ ተረጋገጸ ሓበሬታ ረኺብና ኣለና እዚ ብዝደለኹም ወሰድዎ ንምንታይ ኣብ ዝደዋወሉ እንታይ ተደዋዊሎም ከንታይ ኣምጽኦም ታደሰ ወረደ ናብ ስልጣን ካብ ዝመጽእ ሓንቲት ነገር ትግራይ ረኺባ አይትፈልጥን ندادة تخلكيلا دموز تخلكيلا كيات خيوص شقت خلكيلهم كل نجار تحدث ورد خابز مس جيتاچون نحلو تو زمص زنبره ናብ ትግራይ زاعتو زنبره ምክንያቱም ንምንታይ ከም ምዃኑ አይንፈልጥን ግን زاعتو زنبره እኹል ዝኾነ ነገር ኩሉ ነገር ያአቱ ነይሩ ጌታቸውን ናሃሎ ጌታቸውን ጻርቃን ናሃሎ ማለት እዩ ንምንታይ ከም ምዃኑ खाሊ ግዜ በखाሊ ረስቲና እንመጾ ታደሰ ወረደ ኣብ ስልጣን ካብ ዝመጽ ጀሚር ግን ዋላ ሓንቲ ነገር ገይረ ይፈልጥን ሓንቲት نسبة تكم حنتي تنجر يجبرن جنك بمعلتو جن يدعوا لهم زنور أنا أسأل لكم زلخو خل تجزء سلستجزم زلول له سؤال سلشو زغون النجر زدن قص بالسمع قطري عبي أحمد ناب تعدى صورة ده يدول كم زنبرة تعدى صورة ده عمل هيكالي اندحر سلك زي ده ليوا عصي سوق النيرو عاوز حلو انت حلو جن عبي أحمد تدويله سلكه يلعل لهم زنبرة وانت فليت الله زين نالكو هذه بتحج عنفت زي خيدهم نجر له جن أبي أحمد بحق دي يسرح إثيوبيا بحق دي تسرح زلا نقدفه نمنتا يتيخلون لكم زلنا ني سلسة عمت يتوع البريترات تسمع بيهم نايت هذا سوال الرد سلطان راح يموصلوا يسب هذه إذا دحر صباح هذا سوال رد خاب سلطان خورد يو بخناتهم هذا عمت مليء ويناول إذا الزارب نسوت راح يكونن إكسبايرز قبر بعلو توع البريتريا ونيو هذا عبي أحمد ليتن كتر جسر حلو زلو كم يجرن يشدش تور حنا وحسي تامرج أون كنت قاعد كأود حرب بريزيدنشال نمكبر تو أب أمريكان إيران زني هوج إني يونايتد عرب إمارات زواج قالوا زلواون هذا مسمار كحزل اللي يخليو تتقاس قلم الأخصد اللي يخليهم سلزي تجراي مسيوم كيورني ندحر هذي كم زلوا تو جزيهم محدار نايت تجراي ندحر فريسو ندحر قريو وعرف بريتريا وندحر فريسو كوغنا يقول يميلم اب معراب تግራይ ዝንሄው ቶም ዕጡቃት ተከዘዘብ በሃለም ይኹን ወታደራትም ይዝኾኑ ናብ ሱዳን ዝኸዱስ ኢዶም ይህበለው ይሃድመለው ይብተነለው ይንዋጋአን ኢሎም ብኸም ዝብሉ ዘለው ሪፖርት ንገብረልኩም ኣለና አይና አው ዝነው ንአርመ ሰብዓ በቀጥታ ዝነገሩና አያን ነግረኩም ዘለና ንሳቶም ወጽዮም ዝኸዱዎ ቶ አርመ ሰብዓ ይዝሕዞ ዘሎ ስለዚህ
ازي بتعمي عبد العرف فرحن شنكن اوتي ويزل عبي احمد اتاليله قرتي كخيد يخيل يزبليو حانت جن قدادا نيشتي جن كفتت انت يلا لوب هولي ولو بالانجليزيا حق توص انت لنيشتي كفتت دتلوا تخفتت انت يلا اتو اغنيو تشاغر ناي فيدريشن مكر بيت بريزيدنت يو تتريو وزلهم ዋና ጸላእ ትግራይ ይህ ህዝብ የመላው ኢትዮጵያ ህዝብ ጠላት ነው ይህ ህዝብ የኦሮሞ ህዝብ ጠላት ነው ይህ ህዝብ የአማራ ህዝብ ጠላት ነው ይህ ህዝብ የሶማሊያ ክልል ጠላት ነው ይህ ህዝብ የአፋር ህዝብ ጠላት ነው ይሉ ተዛረበ ናይ ትግራይ ህዝብ ከምዘሎ ጠፍአለዎ ኢሎም ካብ ዝአወጁ ሓደ እዩ አገኘው ተሻገር ህዚ እንታ ሀገበር ይኽእል ንሽድሽተ ወርሕ ከናው ሃይኽእል እዩ እዚ ግን ተቀባልነት ክህልዎ ይብሉን ይኹም ትሉና ኣለኹም كشع هذي مس عبي أحمد زربا تزراريهم كم زلوا تحدث وردن عبي أحمدن عجنيو تشاجرون تزراريهم كم زلوا زس حافوون نجار كم زلوا تنيرن الله كشع هذا جد وصم ولا حنتيت نجار يلا بتوم كرا خور غير كون تصحيف يوصل بتوتناي تلفزيون إثيوبيا ميخون ناي راديو إثيوبيا ميخون كوس يتويل زنبرة من نجار يلن أو سوشيال ميديا ون من مزتلت أفيلن ويفتناي فيدريشن مكربيتون بناي عجنيو تشاجرون بناي عبي أحمد ون شحزن نارنا جنك زي غير الناس يخون زخيل ينبيهم جنك انتاي دا مخت شيء منتمس أخن تا خجبري خيليو إلكم كعمة زحاتكم أنا انتاي كجبر اللو إلكم كعمة زنجاركم أنا سمعتنا بقول لكم نخد سمعوه بمنم تعمر أغنيو معنو عبي أحمد شيء مني يقول يخون أغنيو تشاجر شيء مني يجي يخون دموز مسيو هذي خمس يجي يخون زخوانه مخنيات حيزن تمسيو تقبلنا كله يبلونيو كل تهزمنا ذرو زلو تقبلنا كله عبي أحمد نتات تقمو كون دخون تاسمدو بتعم فريحات ترعيدات تسلزل تاسمدو خفر ساده خون يخيل قرتي جزيره خيبه يلو ينبر نتግራይ ዝጠቀም ጓል ሓንቲ ነገር ስለዚህ ይገብር ናይ ታደሰ ወረደ ሸርሒ ፈሊጥካ ታደሰ ወረደ ድምጽ ወያነ ንቴሌቪዥን ትግራይ ጸውዑ መግለጽ ህብና ካለ ቢ ሓደ አክቲ ናይ ዩቲዩብ ስራሕ ዘለዎ ሚዲያ ገይሩ እዩ ተንክ ዝረባ ዝደልየን ዘዛረበ ነይሩ بقلسون داوود تزاريبي داوود كبد إذا وصل نيرو داوود كبد انتايلو كون يلهم بزا ميديا ناخد وصل دلي واون نزئيو أو صوته بينا نوصل لنا إلو انترفين تقبر تلون داوود كبد صوعيز انترفين تقبر ندحر سراوي تجراي نايت دي اف أبالاتنا بريزيدنت بيرو هيدوم زي مالنا زي جبرلنا تتوهيلو نتلفزيون تجراين دمس ويانا نيكون نسوع كل تستجبره ني داوود كبده يلو خلو كاو خيود انا داوود كبده مس يسرح له خمزي غزي يخبل يدلن زحد ناي زفلط يفلطو دله يكبر جنك ني ناي تግራይ ህዝብ ግን ይመርሕየ ፕሬዚደንት ይሉ ተቀሚጡ ዝንሂዮ ንዘ ተቀጽል ክልተ መዓልትውን ፕሬዚደንት ሆይነ ክቀጽል ይኽሻዕ መጨረሻ መዓልትሲ ክጸንሕየ ኢሉ ኣብዩ በሩረት ተዊል ነይሩ زغرمكم كعامة أفتهز زنيو تتعايش زنيو خاب سراويت كودب واحد كاف جزيام محدار تواصي زنيو تشعت تسفز اللو كونسل أو مكتل كويو وانا عبومبر دبرسيانيو مختلي خامزي تحدث ورده جين كان سايد اليان مولو حايلي نايتي بريزيدنت خون اللو والتزاريبي حيلي سيناي بريزيدنت يخوز اللو كل جبار حداجي خليك عم تهندس أركان نجيتاتهم زلوا وزنورو نساس عويل زي تيتزاربه خما جبر عايز دل خاب سلطان كورد اللي تبلن أزيجن نغيق بلوه توم أبتقرأي صاني حمزنو ناي ودب حوحتهم يخون ناي سراويتهم يخون زنجرون الله تفعلوا يسبح حتيتنا هنا جنك نحن عولنا نزارد لنا خم ميديا نحن ناينا طرح انت يكونون عمولا عالم زلهم دوولكم زنجركم منا حق تفلتم يخون قدساتهم تخون ناي قدم تقادلتم يخونوا زنجركم منا انت ايزول زلهم بمنم تأمر دحر هذا خزنا وحل نجار يلن عبسلست عمت حانتي تنجر زي جبره كل نجار نداو ممكن سئن زي جبرنا إيدو تتأمزيزو ني دو أفريقيا توسيدو زفرمه زتفرارمه مسؤو ودب واحد عيفل تكاني للسرزة دحر هاد صبق نجر كاب عبي أحمد عينس أبانمو حانتي لكا ناي تعدس ورده نتعدس ورده مثلا مفتاو أيكونن تعدس ورده عبد العالي سلطاني يهزون خون مكتل نايت كونسل ندحر كوينو عبي
ዝኾነ ሽሞት እዩ ዘለዎ ካብኡ ንላዕሊ ከዓ ሰራዊት ኣባል እዩ ናይ ሰራዊት ኣዛዚ ኮይኑ እውን ክሰርሕ ይኽእል ብዙሕ ነገር ክሰርሕ ይኽእል ብግሉ እውን ክዓርፍ እውን ተደልዩ ክዓርፍ ይኽእል እዩ ግን ግዙ ውዕል ፕሪቶሪያ ኣመኽኒኻ ናዛነ ጽምዶ ንምስንኻል ምስ ፋኖ ዝግበር ምስ ኤርትራ ዝግበር ምስ ሱዳን ዝግበር ምስ ዓፋር ዝግበር ዘሎ ምጽማድ ምስ ኦላ ዝግበር ዘሎ ናይ ኦሮሞ ንምስንኻል እዩ ዝግበር ዘሎ ስለዚ እዚ ማንም ክሰምዖ ይግብኦን ኢልኩምና ኢኹም ይኸው ንዛረበለና ተኸታቲልና ግን እንታይ ከም ዝተገብረ ዋላ ድሕሪ ደቂቓ እውን ድሕሪ ሰሚዕና ሰበር ኢልና ክንመፀልኩም ኢና ናብዚ እዚ እናበልኩና ህዝብ እዚ ኣኽለኒ ክሻዕ ዝቐፅል ግዜ ሰላም ደሓን ዋዕል ደሓን ይደሩ ቻው